هالحمرة هذه بس حق شغلنا بالعروس ولا تحطينها مناسبة ثانية؟ صدقين فعلا الحين صدقت ان انا خبلة. لا لا اختي مهشومة. لا تبين طاري الحشيمة، الحشيمة بعيدة عنك، انتي ما حشمتي نفسك، تبين تحشميني انا؟ بس تبين الصج الحين فعلا فعلا استوعبت اني انا خبلة. لما انسى فعايلك واتذكر بس انك انت اختي فانا خبلة، لما اصدق ان حب الاخوان هو اصدق شيء في الدنيا فانا خبلة. حبي لك خلاني اخاف عليك، وحبك له خلانا مداس يدوسنا متبابغه. اختي خلاص اللي تمر انا بسوي. قلت لك انا خبله. غالية غالية غسلي حلجك، غسلي حمرتك، وروحي شوفي وجهك بالمراية علشان تشوفين التجاعيد وتعرفين انك كبرتي على هالسوالف. غسلي وجهك كله، اغسل وجهك. يما يما انت بعرف منو مسميك غالية؟ انتو مهما رزقكم ومهما نعليكم تظلون رخاص طول عمركم. انا ما راح ارد عليك لانك خالتي وتعبانة. امشي نوديك المستشفى. تجننوني انت وبنتك يا هيا وتاخذوني المستشفى؟ تطلعوني من طوري يا هيا؟ انا لما ادخل المستشفى تقعدين يمي وتبج بجين واصدقك؟ اصدقك يا هيا؟ انا لما ارتحت اليومين اللي فاتوا وقلت اختي لازم اخذها بيتي اسمي عليها وادبخها ادبخها ادبخها واسمي عليها، انت كفو اكون انا اختك؟ كفو؟ يلا يا سليمة يما مشيني. خلاص يا سليمة هدي أعصابك خلينا نروح. يوم إنكم خايفين عليها إيش حقها جايبينها هني؟ ولا كلمة يا دكتورة الفلس. أنا أطلع وأروح وأدش على كيفي، ما حد له شغل. وأنت اللي هناك مالك توقفة بعد معي بالعروس، حريمتك اشتغلوا خدم عند مبارك، خلوه هو اللي يصرف عليكم. أنتوا أبرك منهم وايد وايد أبرك منهم. أي اللي أبرك منهم؟ أبرك منهم؟ نجاتو هي اللي وديتنا حق مبارك وولده. لحظة، إيه منو نجاتو؟ إيه أنا مالي شغل، لا تقطون بلاويكم علي، مالي شغل أنا. أما بعينك. يلا يلا خالتي مالك منها.